अस्सलामुअलैकुम हज़रात। सब्सक्राइब कीजिए मुफ्ती गुलाम रसूल चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे दर्द की दवाएं न कहीं कहीं तलाशो, न कहीं कहीं तलाशो। مولانا بن عمر كان محدثا كبير ومن موالي الخاصة لعبد الله بن عمر رضي الله عنه، وكان من كبار المحدثين وكان من أساتذة صحة الستة، وأيضا مكحول الشامي الكابولي، وكان قد ولد هنا بكابول. نحن نشكر الله ونفتخر بهم. وهذا المسألة متعلقة بالمسائل الجغرافية، أن الكابول والداخل بإقليم الهند كان تقسيم الجغرافي القديم كان تقسيما علمي، وكابول في إقليم الهند أكثر مناطق أفغانستان الجنوبية. كابول أيضا في الداخل أكثر مناطق الجنوبية لأفغانستان، يعني وراء الجبال هندوكوش، سالنج، وراءه يعني إلى جهة الجنوب. هذا الأفغانستان داخل في إقليم الهند. من كبار العلماء الهند علامة عبد الحي بن فخر الدين اللكنوي، كان رئيس علماء اللدنو في السابق. قد بحث في هذا المسألة إعلام لمن في تاريخ الهند من الأعلام كثير من العلماء، من قرديز بكتياء ومن قندهار ومن هندمند ومن كابول مذكور هناك، وهو يريد أن يذكر أساميهم في هذا الكتاب في إعلام الهند، لأن الكابول وأكثر مناطق الجنوبية أفغانستان داخل في الهند. وأبو داود السجستاني كان من هندمن نحن نفتخر بهم. هندمن هو مقبرة للقوات المحتلة الأمريكا والناتو، الحمد لله هو مدفنهم، نحن نفتخر بهم. وإن شاء الله هذا الاسم سيبقى إلى الزمن الآتية إن شاء الله إلى يوم القيامة. هنا مدفنهم، هو هندمن هو مدفن القوات المحتلة، قوات المتكبرة الجاية المستعمرة لأفغانستان. أبو داود السجستاني هو من هندمن. سعيد بن منصور من طالقان، ولاية الشمالية أفغانستان تخار، هو من أشهر الكتب من كتب الأحاديث النبوية في 6 مجلدات مع التعليقات، هو من أفغانستان. عطاء الخراساني من بلخ، عطاء الخراساني من أساتذة الصحة الستة. قتيبة بن سعيد البغلاني لا نبحث في هذا الموضوع. شيخ، نحن نشكر بمجيئتكم، وبعد أن مضى علماءنا السابق كان لنا منهج في مذهب فقه الحنفي، كان في الهداية وفي الشامي والمقصود علماء البلخ يقولون كذا. نحن إن شاء الله نحسب مجيئتكم إلى أفغانستان، ونسأل من الله سبحانه وتعالى أن يوهبنا الله سبحانه هذه المرتبة وهذه المنهج